السلام عليكم الاخوان، نتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم في فيديو جديد. بالنسبه للفيديو ديال اليوم غادي نحاول نتكلم على المنح ديال شهر مارس ان شاء الله. كما كنت قلت لكم شحال هذه باننا ان شاء الله غادي نبداو الدفع المنح ديال شهر مارس تقريبا من هذا الشهر هذا، يعني من الاخر ديال هذا الشهر هذا غادي نبداو ان شاء الله تقريبا من هذا الاسبوع هذا نبداو ان شاء الله نسلموا الملفات ديال الطلبه. ديجا توصلنا بواحد العدد قليل ديال الطلبه، لان كيف ما كتعرفوا بالنسبه لا سيسيون ديال مارس كيف ما قلت لكم في اللايف اللي قبل بانه الناس يعني الاغلبيه كيدفعوا لا سيسيون ديال سبتمبر، حيت لا سيسيون ديال سبتمبر هي اللي كيكونوا فيها يعني التخصصات. كيكونوا في مارس، ولكن كيكونوا يعني الجامعات كيكون المستوى تقريبا بالنسبه للتخصصات يعني كيكون ضعيف، وما كيكونوش بزاف ديال المنح، يعني كيكونوا المنح اللي هما قلال. وديجا عندي تقريبا واحد اللائحه ديال الجامعات اللي كنتعاملوا معاهم، اللي ديجا يعني توصلنا يعني بالمنح اللي عندهم. بالنسبه للمنح تقريبا ماشي كتار بزاف، تقريبا انا نقول لكم بالضبط الرقم ديال العدد ديال المنح اللي متوفره حاليا. كاين تقريبا 24 جامعه، يعني 24 جامعه اللي يعني مختلفه يعني من ناحيه يعني المنح اللي عندهم. يعني هادو هما تقريبا 24 جامعه بالنسبه عندنا 24 جامعه بالنسبه لسميتو، بالنسبه لواحد الشكل ديال المنح. بالنسبه للشكل الاخر ديال المنح عندنا تقريبا شي 33 جامعه. هاد 33 جامعه مختلفه يعني في الناحيه، هذا الشيء غير بالنسبه لا سيسيون ديال مارس. يعني بالنسبه لا سيسيون ديال سبتمبر راه كيكون يعني هذا العدد هذا كيكون مضروب في يعني في 20 في 30 مره. كيف ما قلت لكم بالنسبه للمدن تقريبا مختلفه، يعني كاين اختلاف كبير ما بين المدن. عندنا تقريبا في خوباي، في بيجين، في الياونين، في مدينة داليان، عندنا في جيلين، في تشانشون ايضا يعني موجودين يعني منح. في البروفانس ديال شانسي، في البروفانس ديال تيانسو، يعني في مدينة نانجين بالضبط. يعني كاينين منح اللي هما كتار، وفي ووخو في انخوي بروفانس. بالنسبة للجامعات تا هما راه مختلفين. بالنسبة كاين بعض التخصصات يعني اللي كاينين موجودين، يعني كاين حتى الباشلور راه كاينين، ولكن قلال بزاف، يعني ماشي شي حاجه اللي هي كثيره. سواء باللغه الصينيه او لا باللغه الانجليزيه بالنسبه للدراري اللي باغيين يقراو الباشلور. حاجه اخرى بالنسبه للتخصصات، المهم حنا اغلبيه اللي كنبازيو عليه في هاد لا سيسيون ديال مارس اننا كندفعوا اللغه الصينيه، يعني يعني سيمستر ديال اللغه الصينيه او لا سنه الا بغى الطالب انه يدير سنه، ومن بعد كيدير التخصص يعني ديالو يعني في انطلاقا من سبتمبر. وكاين بالنسبه للتخصصات هي كاينه موجوده، يعني بالنسبه للتخصصات هي قليله شويه ولكن موجوده يعني متوفره. ولكن كيف ما كنقول لكم وكنت ديجا قلت لكم بالنسبه للجامعات ماشي شي جامعات بالنسبه للتخصصات، ماشي بالنسبه للغه الصينيه. بالنسبه للتخصصات يعني الجامعات شويه، يعني ما كاينش شي جامعات اللي هما ممتازين. يعني الجامعات الممتازين راه كلهم كيدفعوا يعني بالنسبه لشهر سبتمبر. بالنسبه للاخوان اللي كيسولوني بالنسبه لمنحه سي اس سي، بالنسبه لمنحه سي اس سي راه ما كتكونش بالنسبه لمارس، يعني ما تقدرش انك تدفع دابا للسي اس سي باش انك تجي في مارس. يعني هذه باش الناس اللي كيسولوني عليها. ومازال ما بديناش الدفع هذا المنح ديال السي اس سي. الاغلبيه حاليا بالنسبه لمارس كيكونوا غير المنح ديال الجامعات. حتى بالنسبه للمنح ديال لي بروفانس كيكونوا بالنسبه لسبتمبر، يعني الناس اللي غادي يجيو في سبتمبر. الناس اللي باغيين يدفعوا بالنسبه لسبتمبر راه تقدر يعني تدفع يعني في تصيفط لنا الدوسي ديالك في شهر جوج، لاخر شهر جوج، شهر ثلاثه. هذه هي الوقيته اللي كتسلموا فيها الوثائق ديال الطلبه. بالنسبه لهذا بالنسبه للدفع، كاين اللي غيسولني بالنسبه لاخر اجل بس باش انه يدفع بالنسبه للجامعات بالنسبه لا سيسيون ديال مارس. بالنسبه لا سيسيون ديال مارس عندنا هنايا في اللائحه اللي عندنا ديال الجامعات، كاين اللي في غادي يسالي الديدلاين في 30 نوفمبر، كاين اللي غيسالي في 15 ديسمبر، وكاين اللي غيسالي ان شاء الله حتى 30 ديسمبر. هادو هما يعني التواريخ ديال النهايات ديال هذا ديال يعني ديال هذا ديال الدفع ان شاء الله. كاينه جامعه واحده من بين هاد الجامعات هادو هما اللي تقريبا دايرين حتى نهار 9 شهر 1 2021. حاجه اخرى ما نساوش انه بالنسبه كيكون يعني في شهر 1 شهر 2 كتكون يعني العيد، عيد الربيع الصيني او السنه الصينيه. يعني هذا هو يعني ما كتكونش يعني ديك الوقيته ما كيكونش الدفع، وكيكون ديك الساعه صافي راه بدا الدفع. حاجه اخرى اللي غيسولوني عليها الاخوان هي بالنسبه واش الحدود غادي يتحلوا، واش نقدروا نجي ولا لا. بالنسبه للحدود، الحدود ديما يعني متعلقه يعني بالصين حاليا، يعني كيف ما قلت لكم في اللايف اللي قبل بانه الدوله يعني خلات المأموريه حاليا بالنسبه للجامعات هي اللي تقدر ديسيدي انها تجيب الطلبه ديالها ولا ما تجيش. واحد كاينين بعض الجامعات اللي جابوا الطلبه ديالهم، كاينين بعض الجامعات اللي كنعرفهم انهم جابوا غير طلبه معينين وما جابوش كلشي. يعني ديما كتبقى يعني كتبقى يعني هذه كتبقى يعني الحريه ديال الجامعه حاليا، يعني هي اللي كديسيدي حاليا بالنسبه للجامعات كلهم او الاغلبيه ديالهم حاليا بالنسبه لمارس. يعني
يعني الرجوع ديال الطلبه غادي يكون ان شاء الله في شهر مارس. كاين كل جامعه وشنو القرار ديالها او لا كيفاش التصور ديالها. يعني هذا هو اللي كاين. حاجه اخرى، واحد النقطه اخرى، كاينين الناس يعني اللي سولوني بالنسبه لهذا، الا دفعت دفعت يعني وما كنتش غادي يعني ما كانش فهمتي ما غاديش يكون الرجوع، او الدراري اللي دفعوا من قبل ولا شي حاجه وما كانش الرجوع، واش نقدر نخلي ديك القرايه ديالي ما نقراش اونلاين حتى السيمستر الجاي؟ هذه فهمتي امكانيه فهمتي موجوده اللي كنديروها مع الطلبه اللي دفعوا معنا، او الا كانت فهمتي الا كانت ديجا خرجت لك ادميشن، تقدر ما تبداش دابا اونلاين، تخلي حتى السيمستر الجاي عاد باش تبدا يعني في البريزونسيال منين تجي. وحتى لا يعني خليتي السيمستر الجاي وكان شي مشكل ولا شي حاجه وكنتي دافع، يعني كنتي دافع معايا باغ اكزومبل، كنتي دافع معايا وما فهمتي جاب الله ان يعني ما كانش يعني الاونلاين يعني غادي يكون غير الاونلاين ولا شي حاجه، تقدر او اول حاجه انك دير يعني هذا دير انك ما تقراش يعني لك السيمستر ديال اللغه، نخليوه يعني حتى لسبتمبر، او لا فهمتي نقدروا ندفعوا لك عاوتاني بالنسبه في الوقيته ديال الدفع التخصص مباشره، يعني كلشي يعني كلشي متوفر، يعني كيف ما يعني على حسب القرار اللي يقدر يريحك. هذا بالنسبه للناس اللي غادي يدفعوا ان شاء الله. حاجه اخرى، واحد النقطه اخرى بغيت نهضر عليها، هي بالنسبه لانك فهمتي ملي كتكون دافع مع اجونس ولا اجون ولا اي حاجه، راه ملي كتخلص لابليكيشن فيه كيدفع لك البورس ولا شي حاجه، راه يعني 99% ديال لي زاجونس، المهم لي زاجونس راه ما كيردوش بعدا فهمتي لابليكيشن فيه، ولي زاجون راه 99% ديالهم راه ما كيردوش. كنا كنردوا واحد الوقيته، ولكن ملي كتجي كتلقى فهمتي الناس يعني ما كاينش فهمتي، كيجي كيقول لك بحال فهمتي دفع وابري فهمتي صافي رشقات اللي ما بقاش بغا يجي ولا شي حاجه، راه اوتوماتيكمون راه ماشي فهمتي غادي تصيفط واحد السيد فهمتي غادي يبقى فهمتي يدفع لك الدوسي ديالك، او لا ملي كيجيك القبول ديالك حتى كتقبل يعني في جامعه ولا شنو في الاخر ما كتبغيش انك يعني تلتحق بالجامعه، راه ما كاينش فهمتي، راه ما كايناش هذا، راه ما كاينش اللي غادي يجيب لك قبول وكلشي وخلص لابليكاسيون هذه الجامعه وكلشي، وفي الاخر تجي تقول لي فوالا راه ما بقيتش، بغيت نجي صافي بغيت نرد فلوس، راه ما كاينش فهمتي. هذا بالنسبه للابليكيشن راه ما كاينش، يعني ما كيردوش فهمتي الفلوس. حتى كانوا دراري دفعوا حتى هما نيت مع شي ديزاجون وحدين اخرين. ملي سولوني هذا السؤال هذا قلت لهم، انا قلت لهم فهمتي، قلت انا وليت كندير بحال هكا، يعني ما كاينش فهمتي لابليكيشن فيه ملي كتخلصها فهمتي للجامعه، يعني ما كاينش فهمتي انك ترد فهمتي لواحد، سيرتو انه اللي تقبل، سيرتو انك جبتي ليه قبول ولا شي حاجه، راه ما غاديش فهمتي. الا ما جبتيش ليه قبول هذيك في ديك الحاله فهمتي، اصلا كاينين ديزاجونس وديزاجون واخا ما يجيبلكش قبول راه ما كيردش لك فهمتي لابليكيشن فيه، يعني الا جاب لك قبول وانت ما بغيتيش ديك الساعه كتولي انت اصلا اللي ملام على سميتو على من هذه الناحيه هذه. حاجه اخرى بالنسبه لبعض الاخوان يبغيو يسولوني شنو هما التخصصات اللي يعني متوفرين. بالنسبه للتخصصات اللي متوفرين كاين كيف ما ديما يعني الانترناشونال ايكونومكس اند تريد، كاين حتى سميتو بالنسبه للباشلور اللي كاين الالكترونيك، يعني هذه كاينه سميتها كاينه في الاي كوميرس، كاين الفينونس كاين الماركتينغ، ولكن هادو كاين هادو في مدينه بيجين وباللغه الانجليزيه. الماركتينغ كاين باللغه الصينيه، كاين حتى سميتو حتى التخصص ديال اللغه الصينيه حتى هو يعني موجود. شنو الحوايج الاخرين اللي غادي نشوفوهم، يعني بالنسبه لسميتو بالنسبه للتخصصات وحدين اخرين، كاين الكمبيوتر ساينس، كاين بعض الجامعات اللي تقدر تلقى فيها يعني سومستر ديال اللغه زائد 4 سنين ديال التخصص، كاينين بعض الجامعات هادو، ولكن ماشي الجامعات اللي واعرين، كتلقى جامعات اللي فهمتي اللي. وحاجه اخرى اللي ديما الانسان خصو يعني اللي خصني نركز عليها، هي انه خويا ولا اختي ما بغيتيش تدفع للجامعه اللي فهمتي اللي متوسطه ولا شي حاجه، راه الدوسي ديالك هو اللي كيلعب دور، يعني ما كانش عندك دوسي مزيان راه واخا فهمتي واخا تطلع وتنزل فهمتي تبدا تدفع واخا تدفع 100 دوسي راه فهمتي راه ديما فهمتي خصك تدفع على قد الدوسي ديالك. وحاليا بالنسبه للدراري اللي يلاه كيوجدوا الدواسه ديالهم، سواء خاصه بالنسبه اللي غيدفعوا لسبتمبر، حاول توجد الدوسي ديالك باش يكون دوسي مزيان بالنسبه لا سيسيون ديال سبتمبر. حاول دوز الايتس ولا الطوفل، هادو هما الحوايج اللي يعاونوك. اما درتي ستاج ولا فهمتي داكشي ديال سميتو ديال الشواهد ديال الكاراتيه الكره وداكشي ما غاديش ينفعك، يعني حاول دوز يعني الايش اس كي، الا كان عندك ايش اس كي فوق من 4 يعني 4 5 6 الايلتس ولا الطوفل، هادو هما الحوايج اللي غادي ينفعوك. اما ستاج داكشي الاخر ما بقاش فهمتي ما بقاش كيتخاد بعين الاعتبار، داكشي راه اي واحد يقدر فهمتي يزور ولا شي حاجه، يعني هادو هما الحوايج اللي تقدر فهمتي تقاد بهم فهمتي الدوسي ديالك. شوف لك دي فورماسيون شي حاجه بحال هكا، وحاول تطور اللغه ديالك سواء الصينيه او بالنسبه للغه الانجليزيه. حتى بالنسبه للناس اللي باغيين يخلصوا على راسهم، يعني بالنسبه للناس اللي باغيين يخلصوا على راسهم راه كاينين جامعات اللي هما يعني مزيانين بامال. هادشي الا بغيتي تخلص على راسك كاين اللغه، يعني الاغلبيه اللغه، اللغه هما اللي تقريبا هما اللي كاينين الا بغيتي تخلص على راسك في جامعه مزيانه. يعني عندنا في بكين، عندنا في
خوبي، في تيانسو، في جوتيان، في غواندون، في شينجن، يعني شانغاي، يعني تيانجين. كاينين يعني جامعات الا بغيتي تخلص على راسك اللغه كاينين موجودين حتى هما. هادو هما بالنسبه للناس اللي باغيين يخلصوا على راسك، حيت هاد المدن راه ما كتلقاش فيها هذا، ما كتلقاش فيها يعني. كاين بعض الناس اللي كيبغيو فهمتي يقراو في مدينه اللي هي كبيره ولا شي حاجه، طلبه كيسولوا على مدينه شنجان على شانغاي وهذه، يعني كتلقى فيها السكن يعني غالي ولا شي حاجه. المهم راه كاينين فهمتي، كاينين نقدروا ندفعوا عليهم، غير هو راه فهمتي راه الانسان راه خصك تعول فهمتي يكون عندك واحد الميزانيه شويه تكون عندك. شنو الحاجه الاخرى اللي بغيت نهضر عليها؟ تقريبا هادشي اللي كاين. يعني بالنسبه للدواسه راه كيف ما كتعرفوا، بالنسبه للدوسي راه كلشي ولا عارفو دابا. تدخل على الانترنت ولا صيفط ليا ميساج في الانستغرام، راه غادي نصيفط لك الدوسي. شحال هادي كنت داير العام اللي فات كنت دايرو باللغه الانجليزيه، دابا حاليا كاينين دي فيرسون بالعربيه، حيت كاين بزاف الناس كانوا كيصيفطوا ليا ما كانوش شي حوايج اللي ما كيفهموهمش. يعني في الدوس ملي طلب مني الدوسي ان شاء الله نحاول نصيفطو لك يعني باللغه العربيه، او لا نصيفطو لك بالونجلي، يعني على حسب فهمتي. الا ما كانش عندك مشكل مع اللغه الانجليزيه نصيفطو لك ان شاء الله بالعربيه، هاكا باش يعني يجيك ساهل. يعني كاينين الناس اللي ما لونجلي ديالهم تما على قد الحال، يلاه باغيين يديروا اللغه الصينيه وهذا. المهم اخوان باش ما نطولوش، كان عندكم اي تساؤل ولا شي حاجه خليوه لي ان شاء الله في التعليقات ونجاوبكم عليه. بالنسبه لحاجه اخرى، بالنسبه لللايف ان شاء الله غادي نحاول ندير واحد اللايف نهار السبت ان شاء الله، كيف ما المره اللي فاتت السبت ان شاء الله مع العشرة بالتوقيت الصيني. تقريبا غادي تكون شي 3 ديال النهار بالتوقيت المغربي ان شاء الله. هذا هو اللي كاين. تحيه لكم، تنتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد، والسلام عليكم.